السلام عليكم خويا وليد، كي راك داير؟ كلشي بخير؟ اسمح لينا السي وليد، خدينا من وقتك واحد الدقائق الله يسهل عليك باش نجاوبوا على واحد الاسئله اللي سولهم الجمهور المغربي. عندنا جوج ديال الاسئله اللي سولهم الجمهور المغربي، وسؤال واحد سولوا ايضا الجمهور الجزائري. المهم حنا عارفين اخي وليد راك وصلتي لكوت ديفوار وما عندكش الوقت، عطينا فقط 10 دقائق. عندي ثلاثه الاسئله غادا باش تجاوبوا علينا الله يسهل. المهم السؤال الاول اللي عندنا السي وليد الكراكي، بعض الجمهور المغربي تيقول لك انت دائما كتختار اللاعبين ديال اوروبا وما كتختارش اللاعبين المحليين، وصراحه ديما كنجاوبوهم، ولكن صراحه بغاو يسمعوها من اللسان ديالك. علاش كتختار اللاعبين ديال اوروبا وما كتختارش لاعبين متميزين عندنا في البطوله المغربيه؟ اشنو كتقول في هذه النقطه السي؟ انا كنقول بحال اللي قلت لك سا ديبون دو جوار. كاينين في البطوله كيجي المنتخب وما سوقوش، كيقول لعبت ما لعبتش اش كيوقع. وكان من فرنسا كيحلم يجي يلعب مع المغرب ويتقاتل، وكان نيت هذا اللي يتزاد فرنسا ولا في المانيا اللي كيقول عيطوا لي ما عيطوليش، ماشي مشكل. سا ديبون. انا تزيد فرنسا وكنت نقدر نموت في التيران على المغرب. اي عندك الحق، وهذا الشيء اللي كنقولوا للجمهور المغربي، تنقول لهم هاد اللي عندنا في البطوله باقي ما عندهمش المستوى الافريقي الاوروبي العالمي. المهم هذه النقطه هذه نتمنى من الجمهور المغربي يفهم اخويا وليد. السؤال الثاني اخي وليد وهو ديال الجمهور الجزائري، عاد نسولوا السؤال الثالث ديال كاس افريقيا. السؤال التالي تيقول الجمهور الجزائري، قال لك اشنو كتقول على بالماضي؟ واش هو مدرب ضعيف ولا مدرب متميز؟ قلنا هذه النقطه السي وليد الكراكي، وعارفين الجواب ديالك، ولكن نتمناو نسمعوا من دابا من عندك ان شاء الله باذن الله. بالماضي ولكن كان يمشي لالمان ولا يمشي لفرنسا ولا يمشي لاسبانيا ولا يمشي لايطالي. بالماضي سي ان غراند انترينور، اللي خصك سي ان غراند انترينور اي دي بون جوور. اللي عندك ان غراند انترينور اي دي بون جوور ça va marcher. mais Belmadi علاش كان غران انترينور؟ باسكو عرف كيفاش يدير مع سون ايكيب ناسيونال. بحال ولا كان مشى لاسبانيا ولا فرنسا غيعرف كيفاش يدير. سان غران انترينور. جمال انا كنعرفو، جلست معاه هنا في دوحه، ملي جيت سينيت جلست معاه، شرط بقاو معاه. ملي كتهضر معاه سان غران انترينور، يبغيو ولا ما يبغيوش الناس. باغ كونطخ اللي تقدر تقول على الجزائر سي برافو عليهم اللي جابوه حتى له الثقه. باسكو ولا مشيتي بلاد اخر غيقول لك شنو دار بالماضي قبل ما يجي يهز المنتخب. اذا هذه الكلمات اللي قلتها السي وليد، انت باغي تقلد المسار ديال بالماضي كاس افريقيا. علاش كنعرفوا ان بالماضي ملي جا خداو كاس افريقيا في 2019، انت دابا بغيتي تقلد المسار ديال بالماضي ولا غتكون متميز عليه في الملعب؟ شنو الراي ديالك؟ خلاص، ما انا ماشي ركراكي ولا عنده البروفيل ديال بالماضي، باسكو الناس باغيين يقولوا راني بحال بالماضي. لا حسين دا الشان ودا هادي وديتي اللي بغيتي. شوف المنتخب سي با ديتي ما ديتيش، راك مغربي راك ماشي مغربي، راك تعرف تهضر. سي دي ديتاي. Il faut avoir la confiance du peuple, il faut avoir la confiance de la fédération, il faut avoir la confiance des journalistes, et la première des choses, il faut avoir la confiance des joueurs. هذه اللي مهمه باش تنجح في المنتخب. ملي جمعتي كلشي هادشي، انا نقول لك الكره كتضرب في بوطو كتدخل. شفتي ديك البينالتي دزياش غتدخل في بوطو، غتدخل وغتمشي ديها. هذاك الشيء اللي كاين اخي وليد، هذاك الشيء اللي كاين. لا كلامك هو الشيء اللي كتقول هو اللي كاين. دابا نبعدوا من الجزائر، وقول لينا واش غتاخذ كاس افريقيا ولا ما غاديش تاخذ؟ مع العلم انت راك مغربي، فهمتيني، واخا كبرتي في اوروبا وهذاك الشيء راك مغربي. المهم قول لينا اشنو كتقول، واش غتفوزوا بكاس افريقيا ولا ما غاديش تفوزوا؟ قول لينا وفرح. انا كنت لاعب، دابا مدرب، وانا مغربي. اول حاجه انا مغربي. لو بوبوليس سهله ولا بغيتي تمشي بعيد خصنا نقولوا هي ما ربحتيش. والمغرب ربح اون فوا في حياته البالماريس ديالو. عندنا غير كوب دافريك وحده في 76 ما دينا والو مع هادو ولا مع هادو ما دينا والو مع المغاربه. دابا خصنا نعرفوا علاش ما دينا والو، كيفاش نقدروا نديو. سي سا لا كيسيون. سي با شكون اللي غيلعب، سي علاش اون ا ايشوي، علاش اون ناريف با غانيي. Pourquoi dans la culture des joueurs marocains, les tzadou à la barra ou les tzadou في المغرب, on ne sait pas gagner en équipe nationale. Elle est là la question, il est là le challenge. C'est ça le challenge.